فيها كل شيء. كل شيء كل شيء اللي تتصور في مخك. مثلا انت باش مغروم؟ انا مغروم بال quatre-quatre bâché نتاعي. quatre-quatre bâché، OK. نعملوا quatre-quatre bâché. لحظة، تفضل. هنا كما تشوف عندك 50 موقع يحكي على ال quatre-quatre bâché. عجب، كيفاش وصلوا لهم فيسع؟ ما دخلنا بال moteur de recherche. حتى هذايا عنده موتور كيما ال quatre-quatre bâché نتاعي. هاوكا هنا فما موقع يحكي على محبين تاع ال quatre-quatre bâché. هاي هاي هاي، امشي امشي له امشي له فيسع امشي. هاي لحظة، ايوا. لا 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 لا، عندك ثلاثة مغرومين، ثلاثة مقيدين. هكا هو. شنو هكا هو؟ نزيدك انت تولي أربعة. عجب، ساعة ال quatre-quatre bâché كي البطاطا في البلاد. ما هو كان جات فراري راه عندها برشا معجبين. تقارن في ال quatre-quatre bâché بالفراري، ما تهز كان زوز من قدام مش حتى ثلاثة، وباكو سكر ما تنجمش تهزه من التالي، وزيد تنده بال essence مش بالمازوت. صحيح والله عندك حق، والله عندك حق. انا عمري ما ريت واحد يسوق في فراري وحط منشفة على راسه وملصق خمسة من تالي وحط من قدام قرن غزال وكاتب عالتوله هذا من فضل ربي، وعجنا بالاخر عائد بحول الله. كيف هنا بالضبط. وما تنساش طبة المبر على ال tableau de bord ومروحه بلاستيك ونمر يدروح في راسه وكاسات الراي تشرقع، ويا الشابة ويا الشابة الشابة يا بنت بلادي. قلت لكش جماعة الفراري ما يعرفوش رونق السوقان، هذاك علاش ما يبيعوش برشا كراهب. oui oui، كان يعملوا فراري bâché الا ما يعملوا حاله.